قناة OS سبورت تي في تقدم لكم أحدث الأخبار الرياضية. أولا وقبل مشاهدة هذا الفيديو نتمنى أن تدعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، ولا تنسى أن تترك لنا لايك وتعليق، فهذا يحفزنا أكثر لنقدم المزيد إن شاء الله. والآن إليكم أبرز العناوين. أوشن ينسق مع خليلوزيتش، والسبب سنتعرف عليه في الفيديو. رسميا الوداد الرياضي يحدد هذا الموعد. زوران مدرب الوداد يعفي لاعبا مهما من هذه المباراة. الإصابة تحرم الوداد من نجم كبير لمدة 10 أيام. عقوبة جديدة من التصي للرجاء. الزمالك ينقذ الوداد من هذه الورطة. والآن إليكم التفاصيل. والآن إليكم الخبر الأول. أوشن ينسق مع خليلوزيتش لهزم موريتانيا. كشف أوشن روبرت المدير التقني الجديد للكرة المغربية خلال الندوة الصحفية التي عقدها مساء أمس الخميس بمقر الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم أنه بدأ فعليا العمل رفقة المنتخب الوطني الأول الذي يقوده البوسني وحيد خليلوزيتش. وكشف أوشن خلال الندوة ذاتها أنه دشن عمله رفقة خليلوزيتش بإعداد تقرير تقني على منتخب موريتانيا الذي سيواجه منتخب الأسود منتصف شهر نوفمبر المقبل برسم تصفيات الإفريقية المؤهلة لكأس أفريقيا التي ستحتضنها الكاميرون صيف 2021. وتأسف أوشن روبرت عن عدم الاجتماع بالناخب الوطني بحكم أن بداية استئناف مهمته للجديدة رفقة الجامعة الملكية المغربية تزامن مع انشغال وحيد خليلوزيتش مع المباريات الودية التي أجراها منتخب الأسود مع عدد من المنتخبات الأفريقية، فضلا عن توجه المدرب البوسني نحو أوروبا لمتابعة بعض اللاعبين المغاربة. وأوضح المدير التقني الوطني أنه سيسعى للاجتماع بالناخب الوطني لمناقشة المواضيع المشتركة وتنسيق رفقته لبلوغ الأهداف المسطرة. يذكر أن الإطار الويلزي شدد على ضرورة توحيد عمل مديرية المنتخبات الوطنية للرفع من ثقافة التدريب في المغرب ووضع فلسفة واستراتيجية موحدة لضمان تدرج سلس للاعبي المنتخبات داخل كل الفئات العمرية. والآن إليكم الخبر الثالث. زوران يعفي لاعبا مهما من هذه المباراة. يتجه الصربي زوران مانولوفيتش مدرب فريق الوداد الرياضي لكرة القدم نحو اتخاذ قرار إراحة لاعبه محمد الناهيري وإعفائه من خوض المباراة المقبلة لفريقه أمام يوسفية برشيد برسم الجولة الخامسة من الدوري الاحترافي. وأوضحت مصادر مقربة من محيط الوداد أن زوران يتجه لإعفاء الناهيري من مباراة يوسفية برشيد لتجنيب أي مضاعفات محتملة للإصابة التي تعرض خلال مشاركته رفقة المنتخب الوطني أمام نظيره الجزائري برسم التصفيات المؤهلة لكأس أفريقيا للمحليين التي ستحتضنها الكاميرون العام المقبل. وفي السياق ذاته كشفت الفحوصات الطبية التي أجرأها بادع أوك مهاجم الفريق الأحمر أي الوداد البيضاوي تعرضه لإصابة بليغة خلال المواجهة التي جمعت الفريق الأحمر بمضيفه المولودية الوجدية قبل يوم أمس الأربعاء لحساب مؤجل الجولة الرابعة من منافسة البطولة الوطنية. فرضت إراحته ل3 أسابيع والخضوع لنظام تدريبي خاص مما سيبعده عن مباراة الدربية أمام الرجاء في 2 من شهر نوفمبر المقبل.
والآن إليكم الخبر الرابع. الإصابة تحرم الوداد من هذا اللاعب لمدة 10 أيام. من المنتظر أن يغيب بديع أوك لاعب فريق الوداد الرياضي عن المباراة القادمة أمام يوسفية برشيد برسم مؤجل الجولة الثانية من البطولة الاحترافية. وحسب مصدر خاص فالإصابة التي تعرض لها بديع أوك في المباراة الأخيرة أمام مولودية وجدة على مستوى الكاحل ستضطر إلى الغياب عن الميادين لمدة 10 أيام. وسينضاف اللاعب المذكور أي بديع أوك إلى لائحة المصابين داخل فريق الوداد الرياضي إلى جانب اللاعب أيمن الحسوني الذي سيغيب هو الآخر لمدة تتراوح من 6 إلى 10 أسابيع. جدير بالذكر أن مباراة الوداد الرياضي أمام فريق يوسفية برشيد ستجرى يوم الأحد القادم على أرضية ملعب محمد الخامس انطلاقا من الساعة 3 زوالا. والآن إلى الخبر الخامس. الزمالك ينقذ الوداد من هذه الورطة. أكد مرتضى منصور رئيس فريق الزمالك المصري لكرة القدم أن الكونغولي كابونغو كاسونغو الذي انتقل من الزمالك خلال مرحلة الانتقالات الصيفية الماضية إلى نادي الوداد الرياضي سيعود إلى الفريق المصري. وقال مرتضى منصور في تصريحات تلفزيونية أمس الخميس إن اللاعب الكونغولي سيعود قريبا للزمالك وسيتدرب مع الفريق بعد فسخ عقده مع الوداد، مؤكدا أنه لا توجد أي أزمة بين اللاعب وبين إدارة القلعة البيضاء. وكان مسؤول الزمالك قد رفضوا طلب الكونغولي كابونغو كاسونغو باللجوء إلى الفيفا ضد الوداد الرياضي بسبب عدم تسجيله بلائحة الفريق الرسمية رغم توصله ببطاقته الدولية من الاتحاد المصري لكرة القدم. وبات كابونغو كاسونغو غير مرتبط بأي فريق خلال الوقت الحالي بعد فسخ تعاقده مع النادي الأحمر الذي ضمه على سبيل الإعارة خلال فترة الانتقالات الأخيرة في إطار صفقة انتقال محمد أوناجم اللاعب السابق للوداد لصفوف الزمالك، حيث لا يحق لكاسونغو العودة لصفوف الزمالك مرة أخرى بسبب غلق باب القيد واكتمال عقد المحترفين الأجانب بالزمالك. والآن إليكم الخبر الأخير. عقوبة جديدة من الطاس للرجاء والسبب سنتعرف عليه الآن. توصل فريق الرجاء الرياضي بمراسلة جديدة من محكمة التحكيم الدولية طاس تلزمه بضرورة أداء مبلغ 22,000 دولار تخص مصاريف ملف قضية الفريق مع محمد فاخر المدرب الرجاوي السابق. وسينضاف المبلغ المذكور إلى مبلغ الذي حكمت به المحكمة الدولية لفائدة فاخر والذي يقدر بأزيد من 520 مليون سنتيم بعد إقالته من منصبه ورفضه قبول الحكم الذي أصدرته لجنتي النزاعات والاستئناف بالجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. وسيزيد فاخر من متاعب المكتب المسير الحالي إذا تأخر الأخير في تنفيذ الحكم، إذ تنضاف إلى المبلغ نسبة 5% كل تأخر. وسيضطر الرداء إلى دفع مبلغ إضافي يقدر ب34 مليون سنتيم. يشار إلى أن كل محاولات حل نزاعات فاخر مع الرجاء بشكل ودي باءت بالفشل بعد تشبت كل طرف بموقفه وتأخر مسؤول الرجاء في عقد اجتماع معه قبل صدور حكم لصالحه من الطاس. نتمنى أن يعجبكم هذا الفيديو، ونتمنى في نفس الوقت أن تدعموا قناتنا بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل رن الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا الضغط على لايك وتعليق.